مرحبا، مساء الخير، كيفكن؟ اهلا وسهلا فيكن. كيفكن؟ عاملين ايه؟ رمضان كريم. كيف صحتكن؟ ان شاء الله بخير. اشتقنا لكم والله كتير كتير. وهلا بدأنا في الشغل. اليوم الطبخة بيتزا. okay، عجلنا العجين صرنا يعني شي 4 ساعات. كل ما عجنتوا العجين بكون افضل. عجلنا العجين صرنا يعني شي 4 ساعات. كل ما عجنتوا العجين بكون افضل. وهون عجلنا معروك كمان، عم نحضر معروك. هلا رح نبلش، رح نبلش بالبيتزا. بيتزا ماما، بيتزا. انا اكل بيتزا. ايه. yay. رح ساوي قطعتين. مامي انا كتير اقسمها بالنص. اذا بتحبوا البيتزا، اذا بتحبوا البيتزا حطوا له like. اذا ما بحبوا البيتزا يعني اشتري. مساء الخير جميعا، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ وين اللايكات؟ اي والله لبسنا عسكري اليوم. هذه هي البيتزا. كيفكن يا جماعة؟ كيف صحتكن؟ بدي اروح على الجيش. يلا اسحبوني على الجيش. شوفوا ما بتمد معي لأنه هون البلاطة غير، مثلا شيء ميلامين هيك شيء تحته ببقى أفضل، حديد. ما عرفتوا؟ كأني ما فتحت مع السوا. يلا مليحة نعمي. ازيكم؟ عاملين ايه؟ هلو، تعالوا وحدة تساعدني. هلو هلوز، ردوا. نحط تحتها ورق زبدة، معلش. ساعدونا يا صبايا، كتير كتير العجينة طرية. تعالوا نلم الطحين. هاي لمينا الطحين ولسه هون شوي كده اهو. هاي فردناها، صار كتير كتير طبقتها حلوة. يا سلام وين الشكل، مقبولة. هاي الصوص خالطينه مجهزينه. ومقطعين البصل والفليفلة. والصوص هلا راح نحط الفليفلة نوزعها. بس اسكت يامين يامين. راح نحط بصل. كل بصل وانسى اللي حصل. باقي اللحمة. اللحمة هيك تجي عنا كيس تبلة وخالصة. هاي هي اللحمة تجي هيك. سوي قطعتين بكفينا، حاج بكفي. ما هي البيتزا طيبة يعني، هو خرج ياكل يعني العيلة 4 قطع. okay، بما انه يعني نحن صايمين كفينا 2. اول شي الجبنة، لا اخر شي، معلش. هلا بخليها شوي لانه هاي ما هو فرن، قولوا معي ما هو فرن يعني قوي. بدها تستوي اللحمة وبالاخير بحط الجبنة. رح خسر حطها بالاخر انا الجبنة، معلش. هيك هلا ما بحط الجبنة لانه الجبنة خليها بالاخر. طلع المعروك. شايفين استوى. رح احط البيتزا. هاي الجبنة. ما بدنا تحدي. وين التشير؟ وين اللايكات؟ وين كيفكم يا جماعة؟ مساء الخير. ما في لا مرحبا ولا أهلين ولا سهلين ولا كيفك. وعليكم السلام، أهلا وسهلا. إيه ها شفتوا؟ يعني إلا واحد يقلكن تسلموا. كيفكم؟ كيف صحتكم؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، مساء الخير يا هلا، مساء النور، نورتوا والله. كيفكم؟ كيف صحتكم؟ الحمد لله أنا منيحة الحمد لله. كيفكم انتم؟ بعرف فرق الصابون. راح نحط تاني. الحمد لله مليحة. كيفكن انتو؟ طرية كتير العجينة كتير، بما انه طرية ما بدها هيك يعني ابرمة، ما عرفتوا؟ خلص هيك حاجته. شو عم تعملي؟ عم بعمل بيتزا. شو طبختوا اليوم؟ شو عملتوا؟ الساعة 8 تقريبا، 7:50. صينية. ما توقعتها هيك طرية بهالشكل. حط الجبنة هلا ما بعرف إلا بلا للأخير، أنا دائما بحطها. لها صوص اكتر اطيب تطلع. ما عرفتوا؟ يلا راح نحط جبنة معلش شوي، والأخير راح نحط شوي معلش. هاي الفليفلة، ولادي ما بحبوا الفليفلة على فكرة ولا البصل، يعني هيك عم بحطها طعمة بس بشيلوا بكبوها. أنا بقول لهم بحب الفليفلة والبصل، عطوني إياهم، عرفتوا؟ رح نحط الجبنة هاي. شوفوا بنحط الجبنة. حطينا الجبنة. اي هلا انا حنحط اللحمة. شو طبختوا صبايا؟ خبرونا، هاتوا شو اليوم، شو عاملين تحضيرات على الاكل، على الافطار. الله يتقبل من الجميع يا رب. بالمطعم تحضيرات البيتزا اسهل فورا، هون سهلة بس هنيك كل شي بتلاقوا تحت ايدكم بالمطعم. لا لا الا خليها ولا تكسره، طالعي دي منه. خلصنا. يعني مختمرة كويسة، ما اشبه شي. هاي خلصنا. تعالوا لكم نحط شغلي. بدنا لاستيكي. ايه بقيت اللحمة. بس يكون في كولا، ما في كولا. شو أفضل للقدر؟ شو أفضل للقدر؟ يكون فيليه أحمر. دمع عيوني والبصل. شو أفضل للقدر؟ يمكن بأوسلو تقريبا رايحين يفطروا، صارت 8. شوفوا هاي أول بيتزا. واو سخنة. هاي أول بيتزا، خليها شوي ترخى. السلام طلعت غير شكل. ايه بيتزا بالفرن، فرن العادي. قلبك صحة وهنا قلب الجميع. على فكرة البيتزا بالفرن العادي يعني مليحة، يعني ما هي طيبة كتير وما هي سيئة كتير، مقبولة. بس نحن فرننا كتير حامي، تقريبا مثل ها فرن الاصطناعي الرملي. حرارته آخر درجة 250. خليها شوي ترخر. الله يهنيكن يا رب، شكرا كتير. شكرا كتير. نفتح بيتزا، مطعم بيتزا، بيتزا بس حاج، ما بقى افتح هيك مطعم من كل الأصناف والأشكال. شغلة وحدة مو أفضل؟ نختص بالبيتزا أو بيتزا وشاورما. بين عروضات. هلا ما عم بفتح أنا لبس هلا أيام العيد، لأنه ما بحسن. تعرفوا رمضان كتير صعب، وبعد الفطار كتير كتير عم ما بعرف عم بيوجعني راسي وما عم بطيق الحكي، يعني مو ما عم بطيق الحكي، يعني ما عم بحسن أحكي. صحة وهنا، صفيحة طيبة، فطاير طيبة كتير كتير. في ناس بسووها بالخضار كتير بتطلع طيبة فطائر، وبالجبنة طيبة، باللحمة أطيب شي، أنا بحبها باللحمة. شلون أقطع البيتزا؟ كيف بقطع البيتزا؟ دلونا مربع. قطعناها شلون؟ تمام كويسة. هذا المعروك. سويت 3 اقراص معروك. أنا كل يوم بسوي معروك. كأني أنا بسوريا. شايفين؟ صوروه كتير طلع حلو. تعالوا نشوف قطعة. شوفوا نافش، هي قطعة صغيرة ها، نافش نافشته مليحة. حطيتها على الورقة. شلون؟ يعطيني العافية. هلو يا هلا. هاي صار عنا بيتزا ومعروك. يا عيني بركو، لا فرمتوا سلطة، لا فرمتوا كشك بلبن، لا فرمتوا بيض بلبن، ما فرموا شي. صحيح تمام. معروك. أنا بتعرفوا وش بحب؟ أفتح فرن معروك، يا ربي والله هي أمنيتي. بطالعه كل من بياكل معروكي لو بآخر الدنيا بيجي بيرجع. شو رأيكم فرن معروك أو فرن خبز كمان بصير هيك؟ يعني بحب أشتغل بالعجين، بيتزا، معروك، خبز، فطائر، لحم بعجين، يعني هيك بحب. احكوا احكوا، ما حدا بيحكي شي. شو بصير معكم؟ بهدلنا غراضنا طحين، معلش ولا يهمكن. عم نطحن هون. شكرا على الورد يا ورد، انت يا جميل انت. الورد جميل جميل، الورد الورد جميل. تعي فرمي سلطة حبيبتي، بركة عم تعملي ايه؟ هلوز تعالوا، مين بده يفرم سلطة؟ ها؟ طلعي خلصت. هاي بيتزا. اوه. وهي معروك. شكرا. لسه في معروك ما سويته. يسلم يسلم. صحيح ما قطعته وهذا خلص كمان. واو. نحط قطر. هي بالتقلب لاخواته. ليه سلطة رايح يقدم. ايه ماما، مو لبن أطيب؟ يلا روبي لبن. ما في كولا؟ إيه كولا، كولا. الكولا بدها بيتزا. ايه كولا ما في؟ شفت أنا عندي. ما بعرف. معقول؟ هذا؟ أخواتي كثير بحبوا الكولا. وين كولا لي؟ خلينا ندور. لونه حلو ها؟ يعني ما هو محروق، تحسبوا انه محروق. واو لونه روعة. هاي صاروا اثنين. يا جرات لفشنا عليه الصينية. والله بتعرفي انه لازمكم كولا؟ ثلاثة معروك، ثنتين بيتزا، كأننا ناكل كله معروك هسه. ما في. خلاص روى برايك؟ ايه. ولا افرمي سلطة كمان. يلا عجلي رايح يصير الافطار. ولبن شوي. تعال ناخذ صحيح هي البيتزا، ليش نحن ما عم ناخذ؟ لا ماما حطيها فوق الفرن تضل سخنة. صحيح؟ حطيها ايه فوق. ايه رايح يقدم. معلش. لك ياي ما قطعت على السوا كأني. لولو وين البندورة لولو؟ فتحت البراد. والله فتحت البرادات شفتي برد. ايوه. يعني ما هي سميكة ولا هي رقيقة. هيك هي راحت. كتير طيبة ها؟ ما عم بعرفوا انه انت كان عندك مطعم؟ يا ما بفطر اعوذ بالله. اخليها هون قولتك ما؟ مشان ما تبرد. برد. قررنا ما ناخدها الا وقت الافطار. كيفني انا اليوم؟ الحمد لله كويسة. انتو كيفكن؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله بخير. كل سنة وانتو سالمين. ان شاء الله رمضان ينعاد علينا وعليكم كل سنة وبالصحة والعافية يا رب. ماما في خيارين؟ يا روحي بعتيله على القطعة. منو ها؟ علي؟ علي ابن اختي؟ شو بقى ابن اختي؟ والله يكون بودي وين قلب الهاتف انجا امد ايدي و ماما شيلي هدول بدي اجيب القطاعة. هاي اللي بدك تفرمي فيها اللي عطيتها دي الثانية. لا قصدي الفرامة. هاي الزرع، هاي الزرع، هاي بهالزرع. بس الثاني. قيمي بنتك، روحي خديها لغار. كان بدي قصدي اقول لك انه هاي وين بدي احطه؟ اللبن. في ايش؟ هاي تعال اقول لك. هاي هاي هاي. لا، هاي خلص. صبة منيح. انا بجيب. هاي صبة منيح. انا بجيب. خلص. هاي كمان. نروق رايق. يلا يلا صحي صحي هلا. كفي هاد؟ حبت عليها قليل. تعي نساوي اثنين. واحد. لا هاتي واحد ثاني. نص حبة حاج. حبيبتي هذا هو مريق. لا بدك تزيديه مي ماما. يا حبايبي يا حلوين. لولو. لولو. طالع ماما القطط. لولو؟ نسويها لولو. لولو. نروي برايب معكم. نفرم سلطة. لهلا ما عنا خفاقة. هديك ستي هاي؟ هاتها تبيني يعني. ساوي سطل تاني. لا أغسله. غسلتها. لا أغسله هدول. لولو ما علي، ايش بدك هدول؟ شو؟ لا خلص خلصت. والله؟ ايه. بس ناخذ من السلطة شوي كمان. حبيبي أنا متزوجة. إيش لا لولا عيفية. هذا شايف عندي ولاد ولاد. شو هالحكي؟ رمضان رمضان عيب. رمضان كريم. هلا بجيك عمو أبو محمد. قومي قومي. حاج. عم تشبه. بعدين لولو. هي بعدي لولو. لولو عب الماما عم تفرم. خلصنا ها، شفتي خلصت قبلك ترويب اللبن. هاي ما عم تفرم عامل السلطة. هي ما عم تفرم. لا عاملة السلطة. ما عم تطلع. هي عم تعمل السلطة. ما عم تفرم هاي السكين. ما عم تفرم. والله ما عم تفرم. منها هي. قدام بس روحي لي، هي بدها طالع البيتزا ما بحسب. روحي دلال. ماما قليلة تروح. حاجته طالعة. شو رأيك؟ شو رأيك؟ لسه شوفي شوي تاني كأنه، لأنه هيك بيضة من تحت. من تحت هيك شوي من تحت. مش عارفة من تحت ليش شفتيها؟ شفتها ايه، ما صارت هيك، لازم تكون حمرا عن حرف. شو قد ضل الأذان؟ يلا خبرونا، طمنونا يا جماعة. لك دي مام عجلي ايش عم ما عم تفرم، ما عم تفرم. Okay. طيب. ما عم تفرم والله. اعطيتك هاي السكين الاكبر مرتين. هاي؟ ما قلت. وين هديك؟ ايه هديك هي اللي بتفرم. ما قلتي لي. كيفك فطومة؟ كيف صحتك؟ ازيك؟ هلا بدي ياي لا تحطي ليمون كل نهار، بتعرفي لأجل الليمون ما عم ناكل سلطة. انتو بتكتروا، انتو بحط بتفرموا. ليمونة شوي. هاي هيك انا بحط هيك شي طعمة. ما قدر لسه نحن عنا شو قد قد بالنص. ها؟ قريب 9 ماما، ما بعرف. لا شو 9؟ مسوية مني. ها؟ 9. في لولو. اللولو. لولو بركي، رجاء بركي. وطي الصوت لك، وطي. ايه والله صحيح، اتركي الناس بحالها وانتي على اساس صايمة. ما شاء الله الصيام عم بشر شرشرة. ما شاء الله الصيام عم بشر منك شرشرة، قاعدة عم تراقبي الناس. مين هاي؟ قاعدة عم تراقبي الناس. لك مين هاي؟ ما بعرف. وحدة شو عم تقول؟ ما بعرف، تكتب كلام. ايش كاتبة؟ حاطة مكياج وعم صايمة. إيه هو المكياج يا عيني، انت يلي ما عم تفهمي المكياج هو للصيام. Okay؟ قاعدة عم تراقب العالم، قال هي صايمة ما يعني. عرفتي؟ ما شاء الله صيام كتير مقبول. عم تشر شرير شيخة، شيختنا شيخة هي ماما تركية شيخة. تركتي. وليش انت مضغوطة؟ وليش عم تحضري ال live يعني؟ ليه غيرانة؟ بدنا نحط مكياج. ما بعرف. صايمين منفطرين حاطين مالك مكياج. علاقة. شو بهم؟ ها؟ غيرانة كتير؟ تيجي تربينا. لا تحطي مكياج. Okay؟ يمكن هي بتطلع لبرا كأنها حاطة عرس للعرس ميك. لا انا بدي احط لبرا، حاطة مثل العرس. شو ماما لك هي انت حاطة فلتر. لا حاطة مكياج صح. او فلتر. يعني هلا هاي فلتر الكحلة انت برأيك والحمرة فلتر؟ لا. والمكياج في مكياج مو فلتر، بس هون هاي فلتر. قلب العين. الحمرة فلتر ماما. لا لا حاطة حمرة انا حقيقي والله العظيم حاطة. وين مشكلة؟ بحط حمرة وظل ومكياج وشو بدي. يلا. ناخد الرايب. حوشتة؟ أنا بقول حوشتة. في وحدة كانت لا اترك الناس بحالها. هاي القطعة الثانية. واخيرا خلصنا البيتزا. ماما رايح يقدر وهي قاعدة عم تراقب العالم وما بعرف شو. لك بكون هاي بقى شو على مكياج وما شو مكياج. بدك فيها؟ خلص لا تخربي، هاي شي منه كتير. يا الله أحلى رمضان في العالم بسوريا. اللي هون حلو مش بقول. لا. من ايش عم بشكي؟ ما في أجواء هون كثير مثل أجواء سوريا. تسمع الأذان. أو. عم بقدم. حرقتني يا لطيف، ليش هيك؟ شو عم بصير معي؟ أحلى من أجواء سوريا ما في. ما؟ اي والله. عندنا بندورة كمان لحاج. لا تكتري، ما بنحب. بس ليه عم حاج أنا برأيي. يلا ها. من الورقة ها ما عم بتقطع. أو سخنة كتير. شوفوا هاي قطعة. يعطيني العافية، بس كأنه شوي لا حاج بعدها بتمكن من غير شي. ما لنا سنين ونمكن البيتزا والله، صح ولا لا؟ بقي ماما شوية تبلت على السلطة وخلصنا. والله طلعت عن جد طيبة. شوفوا قولوا ما شاء الله. بكرة اعملوا بيتزا. تفضلوا تعشوا معنا. تعرفوا البيتزا بتسمن، اللي بده يسمن وعباله يسمن ناكل بيتزا. فتحنا المطعم سنتين ما اكل بيتزا عشان ما اسمن. ما عرفتوا؟ اخاف انه اسمن ادبدب، اصير دبدوبه، ما بحب. هلا كاني ما بعرف على رمضان صحيت انا. طيبه. الا كنت اضعف من هيك. ماما ماما ايش هذا؟ روح عمر، روح. تعال. نامي نامي. بتعرفي هي البردت هلا بدي ارجع احطها شوي البيتزا الاولانيه. عشان الجبنه، عشان الجبنه تسيح. هاي بتعرفي كاني جبنتها قليله، احط كمان ما بعرف. لحال حاج ماما بعدين بتصدم. شو رايكم جبنه قليله الا مليحه؟ مليحه مليحه، بعدين بتصدم. حاج ما هيك سميكه صارت، لانه هاي كترت لها جبنه، كترت. ما كتبتوا لي شو رايكم بالبيتزا؟ عجبتكم؟ لا ما بدي. تعي بلا نكبر السلطة. لا شوي بدها شوي بالمعلقة هيك. لا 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 تخلطيها السلطة، بس خلطتيها خربتيها. يلا شوفوا هيك السلطة هيك. هيك. أنا ما بخلطها إلا هيك، بس ضربت المعلقة فيها خلص. تفضلوا خير، امسكي. يلا اخذها، تعي ننقل. يلا تعالوا. والله لا مو تخينة، لا أطيب. هي أنا كترت بقلكم، قولوا معي جبنة، لازم هو أقل من هيك. روحي حطي لي هدول. يلا. او حطي لي، ايه حطي هدول. جيبيهم. okay. سخنة وما هي سخنة. ايه لحقت لحقت. جيبي ثانية. والله مساوية سخنة. ما سخنت، لا مو حاطة. بنتك بنتك لك بنتك. حطها معروك. لا بلا نسخنة خلص. تعي خدي العجوة. لا أنا باخدها خلص. تعي جيبي، تعي جيبي قولي معي كاسات. يلا. للرايب. ايوه لولو هون. هي اللولو جوعانة. لولو عم تستنى الأكل. ليش جينا من هون؟ عنا تلج هون. تلج تلج، شايفين على التلج؟ تعال بس بس بس. هلو القط واقف بشم ريحة الأكل. قط الجيران ابنهم يعني. هاي البيتزا رايحة أجيب الثانية. صحون صحون بدنا. يلا صحون. لولو لولو لولو. يلا رايح يستوي. ايه لولو لولو. هاتي يلا افتحي الرايب. سوينا رايب. ما فرجيتيه؟ لا فرجيته، فرجيته. يعني عين. لولو لولو سي. طلعي طلعي لهنيك، طلعي. صايمة بس صايمة. الطبز. في لابسة سكاي، لابسة سكاي، لابسة سكاي. خجلت خجلت خلص. يلا اعطينا اعطينا رأيك. حطي هون. خلي يعطينا رأيه يامن. طالع له قطع. يلا يامن اعطينا رأيك. ما هي سميكة، هي سميكة بس قالوا قال سميكة، ما هي سميكة. رائعة جدا. لولو perfect. قال perfect طيبة. يعني أنا بقنع جواب ابني اللي طيبة معناتها طيبة. معروك احترق. يا جماعة قولوا لنا إذا قدم. حطوا لنا سلطة، حطوا لنا سلطة. يلا ماما حطوا لنا سلطة يلا. يا جماعة أنا وجهي هيك عبصح، مو بس يعني إنه أنا عبصح، حبصير وجهي مثل الطاسة. كيف ايدي عم تحكني لقبض مصاري. مساء العسل، مساء النور، يا هلا، كيفكم؟ صار الإفطار؟ هات كاسة، كاسة، هات لبن. لبن لبن. لا لبن. اشربوا مي اول، واشربوا كل اشربوا تمر كل قال له. ما سوينا تمر هالسنة. أذن قال أذن. لك وين انتي؟ وين انتي؟ اوسلو أذن بس هو سلطة؟ okay يلا استنى اجيب معلقة. وطي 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 وطي. حياتي ما بلعب العاب حياتي. خلي ال account 14 الصبح. مين ال account أخذه؟ بقول لي على اشتري لي باللعبة. ما بدل password. فلسطين من قبلنا. خير صبي لي سلطة، صبي لي. صبي لي ما سلطة. بدي ما بدي ما بدي سلطة. يا هي معلقة ساعة، معلقة كبيرة. زينب الشاني، زينب. يلا زينب. حطي. زينب الشاني trøst بالعربي. trøst، بتعرفي الكلمة trøst؟ ما بتعرفي؟ اسأل نورو. trøst، ما بتعرفي ايش يعني قال لك trøst؟ نعم. قدام. بتعرفي ايش يعني trust me؟ ايش يعني؟ خلص هلا بدي اختم ليلك زينب. الفيديو. trust me ايش يعني؟ يا جماعة بدي اختم الفيديو، وشكرا كثير لحضوركم. ايه trøst يعني افطارا يعني ايه ايش يعني شهيا بالعربي؟ باذن الله، والله يتقبل منا بالعربي. ومنكم يا رب. يلا بنشوفكم ان شاء الله ايش هو بالعربي؟ ان شاء الله. يلا bye bye.